Alors sincèrement, هاد les marques عجبوني بزاف لان c'est une qualité اللي كتحس ب le confort في الجلسه، la forme، خياطة متقونه، design زوين، وكتحس بانه شي حاجة اللي هي ديالك، spéciale، ديال le luxe، ديال الطوموبيلات ماضيين. Donc اجي خذوها، مرحبا، parce que غتحسوا بانكم غترتاحوا في الصيف ولا في الشتاء. انا اختاريت هاد la couleur. دابا الدراري راه كي installer وهم، حنا غنمشيو نشوفوهم. تبارك الله، هادشي زوين. بعداك نمشيو نشوفوهم، ياك؟ Voilà، donc الطوموبيله هي تبدلات، شفنا حاجة اخرى، الصالون كله تبدل. كتحس بانه شي حاجة تبدلات في الطوموبيل، تبدلات ما احسن. Donc merci، merci تامبرلان. ال service مزيان، ملي كتدخل على الباب ال service زوين نقي. الدراري كلهم les jeunes، تبارك الله عليهم، تيخدموا بواحد الطريقة كتحس براسك في الدار و rapide، ما كيتعطلوش عليك، واي حاجة بغيتيها كيعطيوها لك، اي حاجة محتاجها كيقول لك اللي بغيتيها نسهلوها عليك facilement. Je trouve que le service عندكم تبارك الله زوين بزاف. Alors le choix كاين بزاف، زعما كاين اختيار ديال اي نوع ديال les voitures، اي حاجة بغيتيها في les couleurs. Le prix il est très abordable، مزيان. فاش تحسب ما بين le service et la qualité ديال الخدمه، كنقول لكم merci beaucoup، bravo. هذه هي الخدمه. اي وكنصح الناس انهم يجيو لتامبرلان لانهم غيلقاو داكشي اللي بغاو.